عزيزي المشاهد في مستر ستارز تي في ان احنا في يوم في حب مصر فرحانين النهارده مع قيمه وقامه مع مصر اصيل مصر عظيم. معالي المستشار الاستاذ الدكتور فوزي الفحام ابن مصر العظيم، نرحب بيه في مستر ستارز تي في. اهلا وسهلا. ومستر ستارز تي في على اليوتيوب وفي كل السوشيال ميديا. اهلا بهذه القناه الغراء، ومعاكم محدثكم الدكتور المستشار فوزي الفحام. انا عايزك كمصري اصيل تفتح لنا قلبك ومعاك المفتاح وتقول لنا حلويات الفحام اللي احنا متعودين عليها هتطلع لنا ايه بعيونها بكره؟ بكره احلى من النهارده. ده عنوان بيبعث للأمل إن لابد إن بإذن الله تعالى بكرة هيكون أفضل من النهاردة. والبرنامج الجميل بتاعك العظيم اللي اسمه ما تخافش من بكرة برضو ده شيء جميل جدا جدا. لكن احنا في النهاردة، والنهاردة الحقيقة في بداية شهر ديسمبر سنة 2017 احنا بنقول إن بشرة خير انه في يوم 22 ديسمبر الا وهو يوم الوفاء للاوفياء هيحصل فيه ايفنت خطير جدا جدا جدا، الا وهو اول اجتماع للجمعية العمومية لبرلمان القادة لشباب العرب. برلمان القادة لشباب العرب اشرف ان اكون رئيسا له، وهذه ربنا يقدرني وأكون أهل لهذه الثقة. ونائبي هو جمال عبد الناصر وهو مؤسس هذه المؤسسة الغراء. لكن يوم 22/12 هتقول لي طب اشمعنى 22؟ أولا 22 لأن هذا البرلمان سوف يكون في 22 دولة عربية. وثانيا اسم البرلمان اسمه برلمان القادة لشباب العرب، فإذا ما جمعنا أحرف هذه الكلمات الأربعة سوف تكون مجموعها 22، بدليل أن برلمان 6 حروف والقادة 6 حروف ولشباب 5 حروف يبقوا 17 حرف، ثم العرب 5 يبقوا 22 حرف لهذا البرلمان الذي مختصره أبي، فهو برلمان أبي. وأيضا أبي اللي هو Arab Parliament for Youth. Arab Parliament for Youth اختصارها ABY. وسوف يكون الجمعية العمومية في اجتماعها الأول بإذن الله يوم الوفاء للأوفياء، يوم يوافق ذكرى وفاة المرحوم الأمين العام الأب الروحي لفوزي الفحام هو الدكتور عصمت عبد المجيد الأمين العام الأسبق لجامعة الدول العربية. الذكرى الرابعة حيث توفى رحمه الله في مثل ذاك اليوم، ألا وهو 22 ديسمبر سنة 2013 منذ 4 سنوات. إذن 22 ديسمبر نؤبن ذكراه العطرة لننهل من منهجه وحياته من أجل هذا البرلمان الذي ولد عملاق قبل أن يبدأ باجتماع الجمعية العمومية. إضافة لذلك أن هذا البرلمان العربي هو برلمان الشباب أساسه، برلمان الشباب العربي غير مسيس ولا ينتمي لحزب معين ولا ينتمي لأي دولة معينة، ولكنه يعمل من أجل وحدة الشعوب بل ووحدة الشباب. فالشباب هم عدة المجتمع بإشراف القادة، فهو برلمان القادة لشباب العرب اللي هو اختصاره برلمان الشباب العربي. نحمل الراية نحن كقادة ومعنا قامات وهامات. ومن هنا أشرف أن أعرض على أخي وحبيبي عمرو طير البر، هذا الإعلامي العظيم الذي عاصر بنفسه التراخيص والإجراءات الغاية في التعقيد، ولولا أن مصر مرنة حينما تعلم أن هذا البرلمان ليس موجه ولكنه لا يهدف أيضا إلى ربح
ولهذا البرلمان يعمل من أجل إشاعة الحب والمودة والسلام بين جميع الدول العربية، توطئة للوحدة العربية الشاملة. هذا هو هدفنا بإذن الله. إن شاء الله نضم من صوتنا وصوت معالي المستشار الدكتور فوزي الفحام، المصري الأصيل المصري العظيم، اللي ادانا حاجات كتيرة جميلة جدا وما زال بيعطي، لأن العطاء من عند الله سبحانه وتعالى والمحبة دي من عند الرحمن. فحقيقي أنا فرحان وسعيد إن أنا بسجل مع القيمة ديت، لأن الدكتور فوزي الفحام أعطانا الكثير وما زال يعطينا وسيعطينا في حب مصر وفي حب الوحدة العربية، الوطن العربي الواحد، برلمان الشباب العربي. حقيقي فكر جديد، حقيقي إنتاج قوي قائم على مجهود فردي، لكنه شيء عظيم لما يكون في اتحاد ويكون في قوة. أنا هختم في مصر ستارز تي في، لكن أستأذنكم ممكن دقيقة واحدة يفتح قلبه المصري الأصيل الدكتور فوزي الفحام ويوجه رسالة حب لأهالينا في مصرنا الحبيبة وطننا العربي الكبير، هيقول لهم بحبكم. وفي نفس الوقت وفي نفس اللحظة انت ليه شايل هذا الكاب؟ لأنني أعتز بوطني وبالمواطنة اللي النبي صلى الله عليه وسلم علمنا إياها حين غادر من مكة إلى المدينة، وعلم الدنيا كلها كيف تحب الوطن وتعشق الوطن. فمن هنا إيجبت فوق رأسي، إيجبت تاج على رأس فوزي الفحام، إيجبت أعشق ترابها، إيجبت هي مصر، هي الحضارة، هي الأمة الرائدة والزعيمة. فعاشت مصر، عاشت مصر، عاشت مصر حرة أبية. وتحيات ابنها البار فوزي الفحام. الله الله عليك يا مصر وعلى أولادك، الله عليك يا مصر وحلاوتك، الله عليك يا مصر. حقيقي أنا سعيد إن أنا مصري وفخور، حقيقي أنا فرحان يا مصريين، حقيقي أنا فرحان يا عرب، لأن هي ده الحب. وفعلا احنا محتاجين الحب، لازم نزرع الحب في قلوب اولادنا، لازم نزرع الحب في عقول ابنائنا. وبحبك يا مصر وبحب وطننا العربي الكبير. ومصر ستارز تي في انتظرونا تجدوا كل جديد.